شيخنا الجليل. نعم. شاهد صور فوتوغرافيه. نعم. بمضيفك. نعم. هسه اريد ابتدي بصورة السيد صروط. والنعم. ابو البخت. نعم. شو يعني لك سيد صروط؟ والله يعني لي هو سيدنا، وهو وكيل المرجعية. نعم. وهاي رسالة. نعم. لكل الناس. نعم. ليش اكو ناس تخلي صور ناس وما تخلي صور غير ناس؟ نعم. لان صاحب تاريخ. نعم. وهذا احنا نسميه عباس زغير سيد العمارة كلها. سيد العمارة. والى تاريخه والى شارته. او النعم. لانه سيد ابن محمد وشاراته بينه، العمارة كلها تشهد بيها. وصاحب كرامات. وانا لاحق عليه. ها؟ والله من يجينا للمضيف اطفاء مال النار. نعم. ماكو هسه عنده سيارة اطفاء. نعم. تلقى العشاير اذا اكو دم، اذا اكو قتل، واجا سيد سرود. نعم. كلها تبرد. وهاي الشارة هي مو بس من سيد سرود، هاي اراده ربانية من الله جل. اعطاها كرامة السيد سرود رحمه الله عليه. ولهذا السبب نعلق صورهم لانهم اهل بخت واهل مروه واهل شامة وذول بيت محمد. والنعم. واللي يعارك هاي الناس يعارك محمد. نعم. فانا كل شهادة نحن نحطهم على رؤوسنا. رحمه الله عليه. اريد انتقل وياك لهاي الصورة. نعم. تحدثني عن هاي الصورة، منو هم هذول؟ هذول السادة اولاد السيد سروط نفسه. اسمائهم؟ اسماء السيد جبار والسيد نسيت اسمه بعد. نعم. وهنا والدي الله يرحمه ابو شياع. وهنا ابو نصير البهادلي. ابو نصير البهادلي. نعم. رحمه كان الله. صاحب معارض وصاحب. نعم. ولد سبورت الله يرحمه. نعم. كان من حد يشاور وشيوخ البهادل. والنعم. اي والله. والنعم. خليناهم هنا. انتقل وياك لصورة المرحوم الحاج محمد الحسن الخفي. هذا هاي صورة وين؟ جدي محمد الحسن الخفي الله يرحمه، هو هذا خال عريبي الحقيقي. خال عريبي. خال عريبي. يعني انت خال ابو محمد عام. زنوبه ام عريبي تصير عبد. او النعم. والله. والنعم. وهذا شوف كان مدلل عند ابو محمد كلهم. وهاي الصورة التقطت بالكويت. بالكويت. بالسبعين بالخمسينات يعني والستينات. ها؟ والله. يعني هسه انا افهم من كلامك انت خال محمد عباس العريبي. خال وخال مازن العريبي. خال محمد كله. ها؟ حتى اقول لك. هسه خوالك مدلليك؟ مدلل. ها؟ والله حاطين بكارك ويزون بي. والنعم. شلون؟ والنعم. بس هم شنو حتى لا ننسى؟ نعم. هم شيوخنا. ها ها. اي الخوله واحد والشيخة واحد. والنعم. اي نعم. والنعم نخوة واحد. والنعم. اي نعم. والنعم نخوة باشا. هاي الصورة. هاي الصورة بيا سنة وين هاي الصورة؟ هاي بال 58. نعم. زمن عبد الكريم قاسم الله يرحمه. نعم. وهاي رسالة لكل المسؤول. نعم. شوف الإنسان الطيب والصاحب فضل على الناس والمتواضع. نعم. متواضعة والخدمته للشعب.